سلام البنات، مرحبا بكم من جديد في القناة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. راني طولت بزاف هاد الغيبة هاد المرة، سمحوا لي الله غالب. اليوم جيتكم فيديو جديد، وصفات كنت درتهم معكم من قبل في فيديوهات سابقين. نروحوا الفيديوهات اللي قبل تلقاوهم. انا جيت نبارطاجي معكم حفلة عيد ميلاد وليدي ادم، ربي يحفظه لي، دار 4 سنين. هنا جيت نخدم معكم layer cake ولا ال cake design عفوا. وشفتوا le thème في ال début تاع la vidéo، درت له هنا طوموبيل. انا كيما راكم تشوفوا كنت خدمت la génoise، درتها في ال pétrin وقسمتها على زوج. هنا راني مسرعة la vidéo parce que الوصفات كامل دوك نطاقيهم لكم وتلقاهم اسفل الفيديو هذه. تلقاو الوصفة تاع les crèmes وتلقاو الوصفة تاع la génoise. هنا ما درتش معكم الوصفات، حبيت نوريكم فقط كيفاش وجدت التحضيرات اللي وجدتهم. هنا راني مسرعة la vidéo parce que كامل هاد الوصفات كنت درتهم معاكم بالتفصيل في فيديوهات سابقين. قلت لكم بعد ما درت la génoise، هنا كان عندي هذاك ال moule اللي فيه 18 سنتيمتر، قسمت هذيك la génoise، درت 10 بيضات على 2، طيبتها en deux fois. من بعد رحت طيبت la crème pâtissière، حطيتها طيب وفرغتها في récipient وحطيتها تبرد. هنا كيما راكم تشاهدوا جيت نوري لكم هاد المنشار اللي شريته تاع اللي تقطعوا به les génoises، منشار هايل ولا غير بزاف pratique، يساعدكم اللي ما تعرفش تقطع بالموس bien sûr، ولا اللي تقطع بالموس هذاك المسن المنشار راح تجيها تاني الطريقة اسهل. كيما قلت لكم بعد ما فرغت la crème pâtissière حطيتها، درتها غطيتها film en contact باش تبرد ما ديرليش القشرة، حطيتها تبرد. هنا كنت نوجد الصباح، حكمت كان عندي 100 غرام تاع noisettes، هنا درتها ب noisettes، ودرت 100 غرام تاع sucre glace ورحيتهم كامل مع بعض وحطيتهم تاني تبجيه. هنا كيما راكم تشوفوا la génoise كنت خدمتها la veille، نهار من قبل، وخليتها تبات. وهنا هذه غد من داك الصباح جبت la génoise الاولى قطعتها، والثانية راح نشارك معكم كيفاش قطعتها بهاد المنشار. شوفوا وهنا عندكم، شوفوا بزاف pratique وبزاف ساهل. عندكم هنا شحال تحبوا القيس، عندكم من ال un حتى ل huit، من الفوق من ال un ل huit، وانتم تبداو تطلعوا في هذاك المنشار هذاك الفوق، تشوفوا زعما شحال ديروا السمك تاع la génoise تاعكم. قطعتها وغطيتها بال torchon، خليتها بجيه. من بعد هنا العشية بعد ما بردت لي la crème حطيتها في ال pétrin وراني نعاود نضرب فيها. هنا البنات de préférence la génoise و la crème هادي pâtissière تخدموهم la veille باش يريحوا ويبردوا. من بعد التحضيرات غد من داك كونوا تكملوا. هنا كانوا عندي 400 غرام تاع الزبدة ولا تاع المارغرين، تكون بحرارة المطبخ، ديروا la marque اللي تحبوا اللي حبيتوها. نبدا بعد ما دارت لي هذيك la crème pâtissière نبدا نضيف فيها. voilà كيما راكم تشاهدوا هنا، كيما راكم تشوفوا انا راني مسرعة la vidéo parce que لو كان درتها كامل بالتفصيل الممل راح تجي اكثر من زوج سوايع ولا 3، parce que هنا راني نشارك معكم تحضيرات تاع 3 ايام. ملي بديت ندير la génoise، ال deuxième jour درت المونتاج وخدمت هاد الحشو هذا وخليتها تريح ودرت la ganache de couverture، و troisième jour درت الصباح la finition. هنا باش نتفاهموا ماشي كامل درتهم في نهار واحد. voilà بعد ما طلعت la crème كيما قلت قسمتها على اثنين، النصف الاول درت له l'arôme تاع ال vanille وال praliné ودرت هذاك ال noisettes اللي رحيت كيما شفتوا، والنصف الثاني درت له الكاكاو، ومن بعد ما صورت لكمش ضفت له شوكولا بالبندق، شوكولا للطي بالبندق، حطيتهم في هادوما les poches jetables وخليتهم يريحوا. وهنا les arômes ديروا واش تحبوا، la crème اللي درت لكم راح تكفيكم باش تطلعوا ديروا هذا المونتاج. درت كمية كبيرة انا باش تكفيني. بكل صراحة جاتني سوا سوا، ما قعد منها والو، جات سوا سوا. voilà ولا كيما قلت لكم les arômes ديروا نتوما le goût اللي تحبوا، ما تتقيدوش باش خدمت انا. انا حبيت ندير حاجة مليحة، حاجة بالطبع درت noisettes، نتوما تقدروا تنحوا هذاك ال noisettes، ديروا غير l'arôme تاع noisettes راح تجي بنينه. البنات هنا كان عندي شربات، كنت خدمت شربات، درت كاس سكر، زوج كيسان ما، درت فنجان صغير انا باش ما يقعدليش parce que ما حاش نشربها مليح، باش كي كنت ندير في la ganache ما تميليش، ما تتعوجليش، ما تكونش شاربه مليح، لازم تكون شوية شاده روحها. بعد ما درت المونتاج تاع les crèmes كيما شاهدتوا، درت طبقه تاع noisettes وطبقه تاع الشوكولا، ودرت شوية noisettes في الوسط. هذه تاني ما تقيدوش بها، هذه حاجة اختيارية. نجوزو لهنا البنات، حطيتها درتها papier transparent، حطيتها في فريجيدار ماشي في ال congélateur، حطيتها في فريجيدار. سواء تحطوها تبات ولا ديروها صباح تخلوها العشية، لازم تبرد تشد روحها ماشي تجمد، تبرد. من بعد البنات كنت خدمت la ganache de couverture. هنايا حنخليكم المقادير تاني في صندوق الوصف. كيما راكم تشاهدوا جبدتها من الثلاجة وكنت خدمت la ganache وكنت ندير directement في la ganache كيما شاهدتوا. وهنايا البنات نجوزو هنايا درت لكم vite fait، ما حبيتش نوري لكم كامل باش ما تجينيش la vidéo طويلة. هنا كنت نخدم في هذيك السيارة هنايا، وهنايا dommage كانت عندي la pâte à sucre في الغوج، انا درت في بالي بلي عندي، كي جيت نجبدها لقيتها هي يابسة، عندي شحال ما استعملتهاش. والطوموبيل تاع la voiture تاع فلاش ماكوين كنت حابة نديرها في الغوج. وهنايا كنت نخدم فيها في الليل، ما كانش عندي كامل كيفاش نروح نشري ولا. والصباح وغد من داك الصباح كان راح la tarte كانت راح تخرج باش يحتفل بها في la crèche تاعو. واش ندير هنا؟ كانت عندي la pâte à sucre في ال blanc، درت لها colorant في ال noir، شوية noir، ودرت لها l'arôme تاع ال fraise، هذاك واش كان عندي في الغوج هكذاك، وما حبش تخرج لي في الاحمر. يكذب عليكم، la pâte à sucre في الغوج تتباع واجدة، ما والله غديري واش ديري ما تخرجكش كيما هذاك الاحمر اللي يتباع. المهم هنا vraiment كان هبط لي ال moral، mais هكذاك وخدمتها، ما حبيتش كنت خلاص خدمتها، ما كاش كيفاش نديرها له. وخرجت هاد la couleur، ما بانت marron، ما بانت grenat، ما بانت ما على باليش واش من couleur هادي عفوا. وهنايا كنت نخدم فيها في الليل، وهنا l'éclairage تعرفوا شوية كي تحت الظلمة نقص. المهم هنا البنات كيما راكم تشاهدوا، شوفوا هنا بعد ما ريحت la tarte تاعي، وهنا كنت خدمت les finitions، هاي لك الطوموبيل كيفاش فينيتها، vraiment خدمتها فوق القلب، ما جاتنيش كيما كنت حابة في الغوج. وهادو تاني الطوموبيلات كنت خدمتهم، هنا درت سحاب و voilà عفوا هذيك الطريق. وهنا كنت خدمت les cupcakes، هذه صباح، هذه هنا كنت نطلع 5 تاع الصباح، كنت نوري لكم. هنا جبت la tarte باش ندير لها la pâte à sucre من الفوق. هادوك les finitions اللي خدمتهم تاع الشبح كنت خدمتهم في الليل خليتهم نشفو، ولا les cupcakes تاني كنت خدمتهم صباح على البكري، ما خليتهم بردو، وكنت فرسيتهم من الداخل بشوكولا تاع البندق ونص درتو بالمعجون، وخدمت une crème ب la crème chantilly و la crème fraîche، طلعتهم وزدت درت لهم شوية noisettes ودرتها من الفوق. Les cupcakes البنات تاني كنت خدمتهم معاكم، درت فيديو مفصل في القناة، روحوا شوفوه. هنا راني مركزه beaucoup plus على la tarte. كامل هادو التحضيرات كنت تروحوا تشوفوهم من قبل، تلقاو كلش مخدوم فيديو مفصل، كيما la génoise، les crèmes، les cupcakes، هادوك كامل تلقاوهم في فيديوهات مفصلة، خير من هاد la vitesse راني دايرة. انا البنات جبت la pâte à sucre في ال bleu، هذه شريتها واجدة، ما درت لها حتى كل، هذه شريتها واجدة. كنت هنا نحلها، ما تحلوهاش رقيقه كيما درت انا مع السخانه، كنت نطيب في les cupcakes، كانت كوزينه سخونة. وهنا البنات كي جيت حطيتها كانت déjà بدات تفزر لي، بدات تتقطع، ما بيش لا راكم تلاحظوا. كانت سخانه دابت في يدي، و même temps كنت شغل حليتها رقيقه وقعدت لي زيادة من التحت. شوفوا زيادة شحال قعدت لي، سما كنت قادرة نحلها خشينه شوية. Bon معليش، هذه للناس اللي مازال ما داروش هكذا باش تاخذوها عبره، ما تزيدوش تحلوا la pâte à sucre رقيقه، ولازم تكون كوزينه تاعكم باردة ولا تخدموا في بلاصة باردة، parce que la pâte à sucre والسخانه و l'humidité ما يتلاقاوش كامل. Voilà البنات، هنا من بعد ما درتها bien sûr بالمساعده تاع المايزينا، ندير يدي في المايزينا باش ما تلصقش، قلت لكم السخانه كانت بدات تلصق لي. كنت جبت هادوك اللي شفتوهم، كنت lisser بها، ما باش كيفاش يسموهم، تاع la pâte à sucre، كنت lisser فيها مليح، قطعت هذيك زيادة اللي من تحت. هنايا ندير شوية تاع الماء ونلصق هادوك السحاب والطوموبيلات اللي خدمتهم، وهادوك les boules اللي من تحت ب les couleurs تاع la pâte à sucre تانيت. هنا la pâte à sucre استعملت بلوبيد انا، هذه elle est mangeable. شوفوا كل حاجة راكم تشوفوها تنتكل وكلش مشري جديد. وهنايا جبتكم نظره سريعة على les cupcakes اللي درتهم، كيما شفتم ب la crème، ودرت لهم شوية تاع ال vermicelle ب les colorants على جال الدراري، parce que هاد الحفلة تاعو دارها في la crèche. نقولوا ادم ربي يطول في عمرك ان شاء الله، والعقوبة ل100 سنة ان شاء الله. والبنات قبل ما نختم la vidéo ما تنساوش ديروا les j'aime و partage وتابونيو في القناة، هكذا باش نحط لكم وصفات واحد اخرين ان شاء الله، وتحفزوني parce que هاد la tarte خدات من وقتي بزاف. وفي اخر فيديو راح نوريكم كي قطعتها من الداخل كيفاش جات، صدقوني جات بزاف بنينه، هذيك la crème تاع noisettes رائعة. نقول لكم بقاو على خير في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.